في بقية الجهات. شكرا ملاك. كيفاش لقات رئيس الحكومة البارح الياس الفخفاخ؟ شنو رايها في اعتصام باردو لوين باش نمشيو بموضوع اللوائح في البرلمان؟ وشنو آخر تطورات التهديدات اللي تتعرض لها بصفة متواصلة؟ عبير موسي رئيس الحزب الدستوري الحر ضيفتي اليوم في الماتينال. صباح الفل، مرحبا بيك. بخير ليك ولكل مستمعي شفافية. مرحبا، اهلا وسهلا. عبير موسي، كيفاش لقيت الياس الفخفاخ البارح في حواره؟ أقنعك رئيس الحكومة؟ الياس الفخفاخ ما تغيرش، معناها يقعد شهر شهرين ومن بعد يخرج يعمل حوار تاع ساعة ونص، يعاود يعمل لنا سرد للأحداث، يعمل لنا شوية هكا عنتريات ومعاينة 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 وين هكا عنتريات وبرا ثم من بعد يعود أدراجه فرحا مسرورا. عليها ونجحت حكومته في محاربة الكورونا. محاربة الكورونا أمر آخر اللي دخلت فيها العديد من المعطيات، وأهمها انضباط الشعب التونسي. معناها ماهوش هذايا اللي توا باش نبنيو عليه النجاحات اللي يتسمى بكل الهينات اللي فما، اما يتسمى من الشعوب اللي كانت واعيه بخطوره الوضع والتزمت يعني بدرجه نجم نقولوا محترمه باللي يلزم. لا والله يمكن الحكومه في بعض الحالات هي اللي تثبت انه الشعب ما يلتزمش، بكى منحه ال 200 دينار والصف والبريد وكل الشيء اللي ريناه نتاع التعثر في تنفيذ الاجراءات الاجتماعيه. لكن يعني المعطيات لهنا الكفاءات الطبيه، التزام الشعب التونسي، خريطه الطريق، مش الحكومه ماهوش باش خاطر نجحوا في هذه ما تقيدوش ليهم هم، ما همش باش نقعدوا نقولوا يا نجحوا في الكورونا. لا، اعطينا الرسمي واللي به الفائده. اداره البلاد، اداره الازمه الاقتصاديه والاجتماعيه. هاو تويكا وفات الفتره نتاع المراسيم، باش تجينا المراسيم مجلس النواب وباش نقيموها وباش نشوفوا مدى معناها قانونيتها ومدى نجاعتها وشنو اللي عملوا ما عملوش. وتوا فتره ما بعد الكورونا اهم بكثير، لانه شنو هي الاجراءات نتاع الغولانس. البارح الشيء اللي قالوا ماهوش مشجع وماهوش مطمئن للشعب التونسي، لانه البارح الخلاصه انه احنا عملنا اللي حبينا في ال10 سنين. يحكي على روحه انا خليت المديونيه في 30%. هو اول من اسس للمديونيه، واول من امضى مع صندوق النقد الدولي، واول ما فرغ خزينه الدوله واعطى التعويضات نتاع العفو التشريعي العام. يعني هو من المؤسسين الى الانهيار نتاع التوازن المالي. اليوم يقول 60%، الرقم لو 75%. المديونيه ماهيش 60% ومرشحه باش توصل ل 80%. المديونيه الخارجيه قلناها اللي هي كارثيه. البارح جاي حاب يقول لنا رانا عملنا اللي حبينا في ال10 سنين، تلاعبنا ما عادش نجموا كيما حبينا. مش ما عادش نجموا. البارح بين كونه قرار سياسي انتهت المديونيه، راهو مكرهن ماهوش بطل، لانه ما عاد يعطينا حد. والشروط اذا كان اليوم تحب تخرج على السوق العالميه باش تكون شروط نتاع استعمار معناها واضح، ما عادش حتى مقنع. هذاك علاش ولاو ما عادش يحكيو انه نجموا يخرجوا في المديونيه الخارجيه سياسيا. يقول لك لا، الخطير انه في الاخر بالكل راهو انت يا مواطن، انت يا موظف، انت يا متقاعد، راهو انت باش نقصوا لك الشهريه، انت باش نحيوا لك الجرايه. ولهنا ادخل في نفق مظلم. انا نعتبره البيست اللي ماشيين فيها هذية انه في الاخر باش يحملوا مسؤوليه فشل سياساتهم الاقتصاديه والاجتماعيه 10 سنين للموظفين وللمتقاعدين. لهنا يظهر لي باش يوصل الى النقطه التي ستفيض الكاس، وننصحوا انه ما يمشيش في الوجهه هذه. ونهار 25 جوان جايتنا الحكومه للبرلمان باش نحكيوا على 100 اليوم الاولى، وسيكون حديث بالارقام وبالحجج وبالمؤيدات عن فشلهم السابق والحالي والمستقبل. في انتظار 25 جوان سياسيا توا تحكي وحكى البارح زاد على مستقبل حكومته. عبير موسي، ترى أنه عندها مستقبل الحكومة بالمشاكل السياسية الموجودة بين الائتلاف الحاكم؟ ما هو معروف باش يقعدوا يتخبطوا وتمر الاشهر، وكل واحد من جهته. المعروف الاخوان من جهه يحبوا يشدوا ويحبوا يبدلوا لانه تركيبه ماهيش مريحه لهم هما. البقيه الاخرين الثورجيين اللي باش يحبوا يبينوا لنا رانا نجحنا في الحكومه ونجحنا في مكافحه الفساد ونجحنا باش تقعد ما بيناتهم تجاذبات، وتنشوفوا فين باش تأدي من بعد. واضح. نجي لاخر الاخبار المتعلقه بك المره هذه عبير موسي. قبل ما نجي لموضوع التهديدات، نجي للخبر اللي كنت حكيت فيه على تلقي رسالة من عوان السجون على اتصالات بين نواب وعدد من الإرهابيين اللي محكوم عليهم، واللي أصدرت فيما يتعلق بها وزارة العدل بلاغ، والقضاء باش يتبع الموضوع. لو كنت تعطيني أكثر تفاصيل عبير موسي، شو متى
فما ناس محكوم عليهم، وصلك انه قاعدين في اتصال مع نواب؟ احنا في الواقع توا من بعد مع 11:30 باش نعملوا ندوه صحفيه في البرلمان باش نعرض الرساله اللي جاتني. طبعا كما تعرفوا انتم انه نواب الشعب يتلقاو رسائل من هنا وهناك، معناها تحل الجواب تلقى فيه كما تلقى شكايات في حاجات معينه، في قطاعات طلبات كذا. الجواب هذايا نلقى فيه مجموعه، بخلاف الحكايه هذيا نتاع الزيارات للارهابيين، نلقى فيه مجموعه من المعطيات على فساد يقولوا انه موجود في الاداره العامه للسجون وبعض الاطارات نتاع وزاره العدل، واللي هي يقولوا من رواسب الفتره نتاع نور الدين البحيري وتواصلت الى هذا التاريخ، ويقولوا انه هما يعيشوا في معاناه كبيره نظرا لفما محاباه وفما معناها ولاءات. رساله جديه يعني بالاسامي وعندك تفاصيلها، الرساله فيها الاسماء وفيها كل اسم شنو المعطيات نتاعو. في الاخر يقولوا اللي راهو فما نواب من التنظيم هذايا نتاع الاخوان راهم يتواصلوا ليلا مع ارهابيين مقابل امتيازات تتعطى يظهر لي خليهم يدخلوا حسب اللي فهمت، مقابل انه الناس هذوما اللي مسؤولين على الشيء هذايا يتحصلوا على امتيازات ويكونوا معناها مرتاحين في الوظائف نتاعهم. لهنا انا باش نزيد نحكي فيه الموضوع في الندوه الصحفيه، لكن معناها مبدئيا انا نحب نقول عبير موسي راهي ما تتلاعبش بامور جوهريه في البلاد. مانيش من نوع اللي نبدا نعمل لا خاطر باش نقول لك عبير موسي، باش نقول لك انا زاد يجوني برشا جوابات. شوف هل كل جواب يجيك تعتبره جدي؟ يعني اللي جاك تعتبره من الجديه بمكان انك تحكي عليه؟ شوف انا اولا نائب شعب اليوم معناها عندي مسؤوليه. عندي مسؤوليه وقت اللي تجيني اي معطيات يلزمني ناخذها بالجديه. هذه من الناحيه الاولى، وذايا واجبي وحق الناس اللي عاطيه ثقه فيا انها تبعث لي حاجات من نوع هذا. وجواب جاني معناها عن طريق مكتب الضبط نتاع المجلس، يعني ما عندي به حتى علاقه، وتو يشوفوا هما ويتبعوا السورس ويشوفوا كل شيء. الحاجه الثانيه، لو الكلام هذا ما تقالش اول مره. كانت تذكروا انتم وقت لجنه التحقيق البرلمانيه نتاع تسفير الشباب لبؤر التوتر، اتقال اكثر من هذا. اتقال الظروف نتاع الارهابيين، اتقال التواصل مع الارهابيين، اتقالت المحاباه مع الارهابيين، اتقال برشا كلام. واليوم انا نحب نذكر ونقول رانا احنا عملنا مطلب من 6 ديسمبر باش نتحصلوا على الوثائق نتاع لجنه التحقيق البرلمانيه، لانه لا كملت اشغالها ولا عرضتها مع الجلسه العامه. اليوم الملف مدفون ومردوم في الرفوف وما حبوش يعطيونا الاوراق، وتوا احنا مازلنا باش نعاودوا نذكروهم للمره الاخيره، ما كاش باش نمشيو لهيئه النفاذ الى المعلومه. اذا الكلام هذايا ماهوش حاجه غريبه ولا اول مره نسمعوها. واذا كان يعطيو هما اسماء معينين وكل اسم يعطيوك شنو الموضوع المنسوب ليه، يظهر لي لهنا اضعف الايمان انه يتحل بحث. اما وقت اللي نحكيو على بحث ما يلزمش يكون بحث بمعاقبه المبلغين والا لدفن الموضوع، والا باش يخرجوا يكذبوا ويقولوا لنا راهو كل شيء ما موثق في الدفاتر. خاطر لهنا يولي معناها كاينهم يستهزئوا بذكائنا، لانه اللي باش يعمل مخالفات هذه مش باش قاعدها لا في الدفاتر لا في الكاميراوات. يلا خلينا نمشيو الى البرلمان. لائحه برلمانيه جديده تحضروا فيها داير بسبب اللوائح نتاعكم عبير موسي. يبدو انه البرلمان يحب يبطل جمله واحده يفسخهم موضوع اللوائح. لائحه جديده حاضره نتاعكم؟ سيء قدمناها احنا. قدمتوها وتنتظروا فيه من 8 شوان، واليوم عندنا فيها اجتماع رؤساء كتل لتقرير ما على خاطر فما اجتماع رؤساء الكتل يقول لك لعل فما مقترحات تعديل وبعد يقع تعيين الجلسه العامه. ذكروا لي هي لائحه لتصنيف جماعه الاخوان المسلمين كمنظمه ارهابيه، ومطالبه الحكومه باعلان هذا التصنيف رسميا لكي يتم اعتماده. واي شخص مادي او معنوي في تونس، حزب، جمعيه، شخصيه اللي هي تكون عندها علاقه بجماعة الإخوان المسلمين والمنظمات اللي في وسطها قيادات إخوانية تعتبر مرتكبة لجريمة إرهابية على معنى قانون مكافحة الإرهاب التونسي. لهنا نحب حمزة نأكد على موضوع اللوائح واللي يحبوا يتخلوا عليها. هذا يزيد يأكد أنه الناس هذوما يحبوا ديمقراطية على المقاس، لأنه النظام الداخلي ما حررتوش أنا، ما كنت جزء فيه وحزبي ما كان جزء فيه. استغليته يعني هما هذا حقي. شنو استغليته؟ أنا نلقى نظام داخلي فيه صلاحيات كيما يقول لك لجنه برلمانيه شي يلزمها، كيف ما يقول لك لائحه، كيف ما يقول لك سحب ثقه، كيما يقول لك فما اليات جات في النظام الداخلي. انا من حقي وقت اللي نلقى فصل يقول لك انه رئيس كتله من حقه انه يقدم لائحه. اما هذا خلاه يغطي على عمل المجلس عبير موسي. ما عادش يحكيوا قوانين انتم لائحه والاخرين من غادي يعملوا لكم لائحه. كل واحد يمركي في بونته على اخوه
وعادة بلوائح عندها علاقة بالخارج ماهيش أمور داخلية. لا خلينا نتفهموا في حاجة. أولا هذه حكايتي عطل في المجلس راهي علة، لأنه المجلس عنده رزنامة. اللائحة هذه باش تاخذ منه جلسة عامة، اجتماع رؤساء كتل وجلسة عامة، وبقية الأيامات يخدموا على رواحهم. إذا هذه علة وتبرير لأنه هما فوجئوا بأني أنا استعملت هذا الفصل، وهو الفصل الوحيد في النظام الداخلي اللي ما يخليكش مرتهن لإمضاءات بقية نواب، لانه كل شيء هاو يلزموا ثلث، هاو يلزموا عدد، هاو يلزموا اغلبيه. الحاجه الوحيده اللي تنجم تعملها دون اللجوء الى بقيه الكتل هي اللوائح، واللوائح ماهيش مرتبطه بامور خارجيه سامحني، لانه لائحه رفض التدخل الخارجي في ليبيا ورفض انه تونس تكون قاعده لوجستيه لتسهيل التدخل هي مساله في صميم الامن القومي التونسي وفي صميم اهتمامات المواطن التونسي، لانه الناس الكل تعرف اذا كانت تتعكر الوضعيه في ليبيا وتولي تدخلات عسكرية وتولي حرب وتولي أمور من النوع هذا، أول متضرر هي تونس. ابدأ من الجنوب التونسي وانتي طالع أمنيا واجتماعيا وسياسيا وصحيا، هذا الكل نعرفه. توا لائحة جديدة هي البونتو، اللائحة جديدة مش حكاية بونتو. اليوم المشهد السياسي لازم يتفرز. اليوم احنا عنا بالحجة والدليل أنه فما تنظيم سياسي تخلي البلاد تحت لافتة معينة أنه هو تمدن وتتونس وكل شيء ذاك الكل، وظاهر أنه ما فما لا تمدن لا تتونس، لأنه علاقاته العضوية اللي موثقة بالاسم واللقب موجودة مع التنظيم الدولي للإخوان المسلمين والمنظمات المتفرعة عليه. علاش اليوم نقعدوا نغالطوا في المواطن ونقول لك لهنا الوضع الاقتصادي والاجتماعي والتدين والاتفاقيات اللي حبوا يمروها راهي كلها تصب في نفس الخانة، لأنه اللي يمسك بخيوط اللعبة في البلاد عنده أجندة إخوانية اللي يلزمها تركع البلاد ويلزمها توصلها لل 100% مديونية باش تنجم تفرط فيها للمحور اللي هي الصراع السياسي. فما ولا صراع داخل الصراع، عبير موسي صراعك داخل المجلس، ولا فما صراع ثنائي بين عبير موسي وسامية عبو؟ شنو فما بيناتكم؟ شوف انا ما عندي حتى صراع. اخر ناس نجم نعمل معهم صراع هم المجموعه هذيك، لانه المجموعه هذيك بناء وجودهم في الساحه السياسيه على شعارات رنانه لكنها واهيه، واليوم الشعب التونسي قاعد يكتشف اللي ما همش ناس يكافحوا في الفساد. هذاك الشعار نتاع تخويف، نتاع احنا رانا الملك الطاهر وراو احنا في يدنا نحاسبوا الناس نشيطوا الناس. غششت انت خاطر سامية عبو ونائب من النهضه يحبوا يرفعوا بك قضيه؟ شاشت هذه فضيحة بكل المقاييس. احنا جاي واتصلوا بنا ناس في الحزب قالوا لنا راو يحبوا يلفقوا قضية إرهابية للأستاذة. وين شفتوا شيء هذايا؟ قالوا لنا ادخلوا للمباشر نتاع لجنة التشريع العام. ندخل انا نلقى ناس انا نعرف مستواهم ونعرفهم. يا اخي بشر الشابي قلت لك شاهد زور. بشر الشابي كلفني انه تسكر بيرويا، وكلفني انه يتحكم عليها بالسجن، وكلفني انه قعدت 7 سنين وقضية مفبركة وواهية هو السبب فيها. انسان لا عنده لا ضمير ولا اخلاق ولا عنده حتى شيء، ومكلف بالمهمات القذره من تنظيم الاخوان. وصل الراجل شاكي بيا قال لك باش ندخلوك لسبيطار الامراض العقليه. يعني شكايه يوصل يحط اسمه ويعمل اذن ويطلب من المحكمه الاذن بايداع عبير موسي بمستشفى الامراض العقليه. انسان بالمستوى هذا شنو تنجم تنتظر منه؟ سامية عبو الحقد اللي عندها واللي هو حقد مجاني، معناها هي خاص بها هي، انا ما عندي معاها حتى لا تواصل ولا اتصال، ونعتبرها سياسيه بالصدفه. وهي اللي يلزمها تشكر بن علي، لانه لولا بن علي اللي هو في العلاقه مع محمد عبو، وما نحبش توا نرجع علاش توقف محمد عبو. يعني الناس الكل تعرف شنو هي القضيه الاساسيه اللي توقف على خاطرها محمد عبو، اللي هي اعتداءه بالعنف على محاميه في وسط المحكمه وباعترافه الصريح، اللي هو المقال اللي كتبه. لا عنده القضيه خذ فيها عامين سجن، وزوج المحاميه قام بالحق الشخصي وهو اعتدى عليها بالعنف قدامنا في مكتبه المحامين ومعترف، ومعاه طبعا المقال اللي فيه سلب دوائر قضائيه. برشا كلام عبير ما نحبش ندخلوا فيه لانه قال انه تفبرك الموضوع الاعتداء كله مفبرك منكم وقتها. مش موضوعنا. لا سامحني، هو مش موضوعنا، لكن باش تقول لي تفبرك لا. لانه صار في وسط اجتماع متاع محامين في وسط مكتبه المحامين، كانت قاعده تحت المحامي. لا مش صحيح. وهو مستعرف عاد ما نوليوش روياليست بلوس كو لو روا.
دونك السيد مستعرف وقدام الناس الكل والعميد في باله والعباد الكل في بالها. انا مش هذا مشكلتي. مش موضوع مشكلتي وقت اللي انت دخلت لعالم السياسه بناء على الحادثه هذه وتم استقطابك باش تدور البلدان الكل وانت تحكي على القضيه هذه وتوصل تاخذ من جمعيات اجنبيه فلوس. هاني ماشي نحوس ها ويسترن يونيون ها النظام الفلوس اللي جاتني من برا خذاها لي. يعني هذايا تاريخ الناس الكل تعرفوا. انا هذايا ماهوش موضوعي وما يهمنيش. لكن وقت اللي نلقى اليوم ناس تحكي على الديمقراطيه ولا مكافحه الفساد وحاطين لنا شعارات معناها فوق الطاقه واحنا الكلنا اباليس واحنا الكلنا شياطين وهما الملك الطاهر، تجي تقول له قتلتنا كيفاش نعملوا لها ونخدموا لها سيستيم وهاني نحضر لها في شكايه في الارهاب. حبيت نبين للراي العام هي الديمقراطيه نتاعهم. المعارض اللي ما ينبطحش واللي ما يدخلش بيت الطاعه واللي ما يستعرفش بنضالاتهم المزيفه يوليوا يلفتوا داير مشاكلك مش كان داخل المجلس. ما عنديش يعني حبيت نقول لك ماهيش مشاكل شخصيه. هما عندهم مشكل شخصي معايا وهما لليوم انا قلت لها اجا في مناظره تلفزيه قالت لك لا مانيش فرد مدرسه هكا تتحمل مسؤوليتها اليوم في كل كلمه تقولها. كان عندها حاجه تتفضل في مناظره تلفزيه قدام الراي العام وانا مستعده. ما هي في وضعيه قوه وعندها دوسيات الفساد وعندها الشيء الكبير. تفضل يا خويا يا في التلفزه الوطنيه واحد تجي تناظرني قدام الشعب التونسي. اذا ما تحبش تعمل المناظره وتقول لي مش فرد مدرسه بالطبيعه انا خريجه المدرسه الوطنيه ما نمدش يدي لجمعيه فرونت لاين وما ناخذش فلوس تساكر باش نمشي نحوس بهم في فرنسا. يلا خليني نمشي. مشاكلك مش كان في المجلس البرة زاده. اخر التهديدات اللي سمعنا عليها وصلتك رسالة على موضوع سيارة مفخة بنجم تستهدفك عبير موسي؟ شوف أنا اللي لاحظته الفترة هذه اللي فما تهديدات متصاعدة لأنه بخلاف المساج هذاك وبخلاف اللي بعثوه والبارح وكا فما زاد فيديو آخر يعاود يحكي في نفس الكلام والمعلومة سمعناها زاد من جهة أخرى. الدواعش واللي داخلين من ليبيا واللي مدربين واللي عملية الاغتيال باش تصير عن طريق أيادي أجنبية مش أيادي تونسية. هذايا الكل أنا قاعدة نسمع فيه مع التهديدات الواضحة اللي قاعدة تجي. توا ولت البارح قال لك باش يقتلوها نهار 2 أوت وتذكروا هذا التاريخ وتذكروا هذا اليوم. وهذا صريح. اذا كان سفيان السليتي الناس اللي تكتب هكا عيني في عينك في الاخر يقول لك هذه انتفاء الجريمه الارهابيه وما يحلش بحث تحقيقي جدي في الارهاب. يعني الناس ما زالت باش تواصل. انا اليوم عندي موعد مع فرقه مقاومه الارهاب. لهنا انا نحب نحمل المسؤوليه انه مش الفايده في تصاعد التهديدات. اذا كانت التهديدات هذه تدخل في اطار الحرب النفسيه والا حرب الاعصاب نقول لهم ما تضيعوش وقتكم معايا. لاني حتى اذا كان نكون نعرف روحي في اللحظه هذه التهديد موجود والقنبله محطوطه راني باش نواصل نقول اللي نقول فيه ونعمل اللي نعمل فيه ونظلي متواصل. نختم بنقطه اخيره. البارح الفشل نتاع تنظيم اعتصام 14 جوان ما نجمش يكون رساله للمعارضه بصفه عامه وانت في قيادتها عبير موسي؟ لا ماهوش رسالة للمعارضة. هو رسالة لجزء من الناس اللي هما مش راضين على الوضع لكن ما همش حابين يمشيوا في الثنية اللي توصل. يعني ما نعرفش شنو هي الاسباب لكن احنا اعطينا خريطه الطريق واضحه. اليوم قادرين على قلب الاغلبيه من داخل البرلمان وبطريقه قانونيه. اللي يحب يعاون ويضغط في الاتجاه هذايا نوصلوا لنتيجه. اليوم سحب الثقه من الغنوشي اذا كان يتم وهاو توا قاعدين ساعين في تجميع الامضاءات راهو هذاك باش يكون الخطوه الاولى نحو الانفراج. ومن بعد الاغلبيه المدنيه تتكون في البرلمان وتقرر مصير البلاد وتعمل الإصلاحات. مش هنا باش نقصوا في الشهري وهنا باش نحيوا للمتقاعدين. شكرا عبير موسي النائبة رئيسة الحزب الدستوري الحر على كل ما أفتنا به. يعطيك الصحة. الموعد مع مهدي في الكرونوسبور بشوية تأخير واحنا راجعين. تفضلوا.